ዕለት ተጸሪባ ካብቲ ሓቅቕ ግንካ ገለ ታሪክ ሰኒዳ ካብቲ ኸይድ ርሳስ እንታይ ክንምሃር ንኽእል ኢልኩም ትግምቱ? ፈተዋት ናይ ኩለንታዊ ለውጢ ቤተሰብ ከመይ ቀኒኹም? ከምቲ ልሙድ ምሳኹም ዘለኹ ሓውኹም ዓወት እየ። በዛ ኣጋጣሚ ሓድሽ ዜና ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ። ንኽልተ ሰሙን ዝጸንሕ ነፃ ናይ ስነ ልቦና ምኽሪ ኣገልግሎት ልዕሊ 5 ዓመት ተመክሮ ብዘለዎ ብዓወት ሃይለ ናይ ስነ ልቦና በዓል ሞያ ቀዳምነት ንዓኹም ብምሃብ ተዳሊልኩም ስለ ዘሎ በዚ ኣብ ታሕቲ ዝገድፈልኩም ኣድራሻ ደው ኢልኩም ቆፀራ ክትሕዙ ከም እትኽእሉ ከበስረኩም ይፈቱ። ካብ ዕለታት ሓደ መዓልቲ ሓደ ሽማግለ ኣቦ ኣብ ጥቕኡ ካብ ዝነበረት ቦርሳ ሓንቲ ዘይተጸርበት ርሳስ ኣልዓለ። ናብተን ካልኦት ርሳሳት ቅድሚ ምጽንባሩ ብዛዕባ እተን ዝሓለፋ ርሳሳት ባህርያተን ዘኪሩ ኸዓ ከምዚ ኢሉ ክዛረባ ጀመረ። ትሰምዕኒ ዶለኺ ብልጽ ርሳስ ኮንኪ ክትነብር እንተደኣ ኮንኪ ክትፈልጥየን ዝግባእኪ 5 ነገራት ኣለዋ። ኩሉ ግዜ ቅድሚ ስራሕ ምጅማርኪ نزل حمشته أيترسعين كم زنت راجركي إذا أنكو تاريخاوي ترساس تباهيلكي ولا حدا أيكوانا دركنيو بلا قصر حدا عبيناي بوتا حلوي بزي قدس كل جيزي عبيت تاريخات كم تسرح ذكري إذا كون مقبارجن عب يتسب كتحازل لكي قصر حلتا منتي بلح كوينكي دنك زخونة تاريخات كتسندي بزح جيزي دقاقي من تصرفكم مخانوم أي تزنقعي إذا جن اتعزبلت أترساس المخان دا أنبر حلنا خط سبيرو تسفان خط قرصي كم زيكونا ذكري قصر سلستا عم نفس وكف قعزة هيواتكي نزفت صمكيوم جيجاتاتن حلوف قسلتاتن اندا دمسسكي حد الشيوات النابران كم تصحف ذكري قصر بعته أبز عالب كلها ورقت كل جيزي ناتك 10 ناتك محتم قدف كخم تخد فلتكي مصحفن مصرابن أيتوك عرسي قصر حمشته اتوساننا قداس النجر اتي عبوشتخ تخزين زولد أمبر اتبدأ جزركب تقريفو زرقف كم زي كونه أدا كفلتي بلها اتا رساسون أبز عالم كابزلوا اتا زبالة اترساس نمخان كساب زود سأني لاب مكتتال نزل حموش تقيق وعلى سنخت في الزمن مبسعى أثوتلو كابزاني رساس توهاب عم عدوتات إنو مهارو نگر تحاليو عب هيوتنا ملو بملو عب إرساب ممراقوكا صبو انت زيكونا يخو نمبر متونون علامو نصب بزخونا من قدي كم تارساس إدنا كالقوت سبات شبيتنا تتاحيزنا خنا عب خمزلنا إنا نمهار إذا ترحقنا يكونن عب نفس وكف قلاون محبراون منفساون هيوتنا زقاتو منا مسنا خلات كم تارساس صريبهم عبليحهم اتزبلت أسب نمخان نخنطق أمولهم نابرب حناخنو علون كم زلنا إنا نمحار بخمزة عينت من قد دحرم حلافنا إنا كم تارساس صحيفة تاريخ كم تقدف نحناون قلسمنا زصوء حلنا نازعرف حنات تاريخ قديفنا كابزا جزاوت عالم كركيد كم زلنا إنا نمحار كلن تاولوتي نكلن تاوي عبيد كبرات نكلن تاولوتي channel ቤተሰብ ካብዛሎ መዘቅረብኩ ገለ ተማሂርኩም ክትኮኑ ከም ትልሙ ተስፋ እንዳገበርኩ ገለ ዝመሰጠኩም ሓሳባት ኣብ ናይ ሪኢቶ ሳንዱቅ ትገድፉ ላይ እንዳዘኻኸርኩ ቅድሚ ሕጂ ዘቅረብኩን ገለ ክጠቅማኩም ዝኽእላ መሃርቲ ዛንታታት ኣብ ናይ ዲስክሪፕሽን ቦታ ገድፈልኩም እየ ሰሙናዊ ከምዚ ዓይነት ትሕዝቶ ስለ ዘቅርብ ተቋደስቲ ምን ትኽትኮኑ ሰብስክራይብ ብምግባር ናይ ደወል ምልክት ክትፀውጡ كمون نابكالوت نمبصح شير لايك كومنت كتصحفوا لي بتحتنا يحدد عزيز اخبركم ابز قصل بخاله عينه تحسو حساب نراخب سناي زبله كلنا